بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما، إنك على كل شيء قدير. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما، إنك على كل شيء قدير. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما، رب هب لي حكما.